صباح الخير عليكم، كديرين؟ لاباس عليكم؟ اخباركم؟ دايرين مع الصحه؟ نتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير. نتلاقاكم هذا الفيديو ان شاء الله في احسن الاحوال يا ربي. اليوم ان شاء الله عندي عاوتاني rendez-vous مع الطبيبه. غادي تقريبا ثالث مرة كنجي. كنت جيت مرة ملي درت التحاليل، كنت قلت لكم بان عطاتني واحد التحاليل اخرين، جيت ولكن ما صورتش. ولكن هذيك المرة فاش جيت ثاني عطاتني ندير تحاليل اخرين، ودرتهم، رسلتهم ليها في الواتساب. عطاتني اليوم ان شاء الله باش نجي عندها. ما صورتش في الطريق، كنت معطشه، هي تشري شري شري. بعدا تفكرت نصور، قلت نصور يا ربي. ايوا دابا وصلت يا ربي، نتمنى غير نقضي الشغل دغيا يا ربي ونرجع. خليت بنتي في الدار الحمد لله، كاينه الام تاع الجوج ديالي، يعني مرت شيخي عدوزتي. قالت لي غنقول عدوزتي، ما غاديش يفهم شنو هي عدوزتي. خليت معاها بعد البنت، المهم الحمد لله بلا ما تمشي كترفق معايا ولا نديها عند صاحبتي. دابا وصلت الباب، ندخل ان شاء الله. السلام عليكم. دابا عاد خرجت من عند الطبيبة يا ربنا. دابا خرجت من عند الطبيبة، شافت التحاليل كديرها مزيانين، mais واحد كنت درت tampone vaginale، كان قالت لي هاد ال tampone vaginale ما خاصهمش يديروه لك، يعني غلطوا لك، غلطوا ماشي هو داك، خاصني نعاودو. دابا خاصني نعاودو. كتبت لي شي ادوية ما خاصني نشريهم، كانت كتبت لي في الاول المرة اللي فاتت قلت لكم ما كنتش صورت معاكم، ما كنت صورت، كانت عطاتني شي ادوية، خديت النص باقي لي النص، بقات لي غير بليريس و بريجونوف اللي ما خديتهمش. ودابا عاوتاني كتبت لي شي ادوية خاصني نشريهم، قالت لي باش نبداهم ان شاء الله. ومن هنايا ان شاء الله الدورة الشهرية الجاية ان شاء الله، من غتجيني الدورة غادي نعيط عليها باش تعطينا ال rendez-vous امتى نرجع عندها ان شاء الله. دابا خاصني نشري الادوية، نبداهم ان شاء الله. وندير tampone vaginale واحد اخر على حساب tampone cervicale هكا قالتوا لي، بحال ما هكايا. مع الحمله اللي فاتت كان عندي قصر في عنق الرحم، هذا هو علاش دابا المشكلة كنضرب باش ندير ال tampone، هذا هو المشكل. ما عرفتش كنت حامله كان عندي قصر في عنق الرحم، فكنت درت الربط لعنق الرحم فاش كنت حامله ببنتي، كنت درتو فاش يلاه وصلت 5 شهور، ما كنتش ني ما كانش بين في الاول، يعني بان في اخر لحظة. وكنت درت العملية ببنتي. ودابا قالت لك دابا باش نتفاداو هذاك الشيء ديال المرة الثانية اللي فاتت، حقاش المرة اللي فاتت كان ال risque يعني في اخر لحظة، يعني دغيا، يعني غير شافت بان عنده قصر في عنق الرحم بزاف تمتم قالت لي غادي تمشي للسبيطار غادي. ومشيت ديك الساعة نيت شديت كنطمت في السبيطار، من ورا يومين 3 ايام مشيت عندهم ثاني، من وراها بيومين عطاوني شي يومين تقريبا صافي. درت غير ال tampone على حساب كورونا وداك الشيء وجدت الاوراق صافي، ومشيت ودرت العملية. ديك الساعة كنت داخله في الشهر الخامس وكان عندي ال risque بزاف، حقاش ملي دخلت نقرا لقيت بان هاد العملية كدار ما بين شهر 3 وشهر 5، وشهر الخامس، يعني قبل ما توصلي الشهر الخامس. وانا ما درتها تا وصحة تا دخلت في الشهر الخامس في الحمل ديالي، هذا درتها وكان risque بزاف. والحمد لله دابا باش ما بقايش في المشاكل حتى في المرة اللي فاتت غادي ندير هاد ال tampone cervicale كتبدي بحال هكا، ونتمناو خير يا ربي، نتمناو خير. ودابا ان شاء الله نبدا، خاصني نمشي باش نسيك الطبيب ديالي باش يكتب لي هاد الادوية هادي باش نشريها، ويكتب لي ثاني ال tampone باش نعاود ثاني نديرو. نتمنى هاد المرة ثاني ما يغلطوش ليا يا ربي، باش ما نبقاش كل مرة عاود هادي. ولا اله الا الله. نتمناو خير يا ربي والله يفرح الجميع يا ربي. واخا هادشي فيه stress، فيه stress، وفيه جري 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 جري، سير جي سير جي سير جي سير جي. لا اله الا الله، الحمد لله على كل حال. المهم شحال من بنت كتهضر معايا، المهم شحال من بنت بعدا، المهم رسلت ليا في الخاص. وكانوا كيهضروا معايا. بنت بعدا حامله، الحمد لله يسر لها الله، يعني حتى هي دارت العملية وحملات، وبنت وحده اخرى هي حامله. وشحال من بنت دارت العمليه، ان شاء الله ويسر لها الله. شحال من عملية فشلت ليها، شحال من فشلت ليها، ولكن كلشي بيد الله. يعني راه غير هاد الشيء غير سبب وصافي، راه ماشي تقولي لا غندير العملية وغادا نحمل، لا راك كنتي غديري العمليه، ولكن راه كلشي بيد الله. تقدري تحملي تقدري لا. هذا شو هي الوحدة غير من دير العملية دير في بالها بان كلشي بيد الله. يعني راه ماشي غادي ندير العملية غادا نحمل، لا راه تقدر ما تحمليش. يعني هادشي تنقول لك بغير الوحدة ما تبقاش مركزه لا درت العملية غنحمل، لا راه كلشي بيد الله. يعني المهم كلشي بيد الله، تقدري ديري العملية وتحملي، تقدري ما ديريها وما تحمليش. يعني في الاولى وفي الثانية وفي الثالثه، يعني شحال كتقدر دير وحده شحال من عملية وما كيجيب ليها الله حتى في خامس عملية ولا. ونتمنى الله يفرح الجميع يا ربي، واللي حامله الله يثبت ليها حملها، واللي ما حملاش يا ربي الله يفرحها يا ربي، ونتمنى خير ان شاء الله يا ربي. ودابا ان شاء الله بسم الله نقعد، وغير قلت نشارك معكم هادشي وصافي. قلت نشارك معكم ونتمنى ما نكونش يعني ثقيلة على قلوبكم، ونتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال يا ربي، واللي بغى شي حاجة يا ربي الله يحققها ليه، ونتلاقاو في شي فيديو اخر ان شاء الله.